وإذا ما صلحتهاش أنت مش عارف شو راح يصير فينا، ممكن يخلعنا نووي في أي وقت. لمين السيارة؟ للرئيس الكوري الشمالي. أكلنا صندل، أكلنا صندل. تفضل. لمين يا أخوي؟ لمين يا أخوي؟ الرئيس الكوري الشمالي كيم يونغ. مش هذا اللي طعمه جوز عمته للكلاب عشان عطس في اجتماع؟ أيوه. ها، وضرب عمته RPG لأنها ضحكت بعزة. 100% أيوة. يا معلم. أكلنا زفت. أنا أمي ولدتني بصندوق سيارة، وأنا صغير كانوا يدلعوني أقزز، بعدين دينامو. هدول مش أصابع، دول طقم بوجيات، براغي. أكلنا كندرة، عيب على اللي عارف شو نوعها. عفواً؟ سلامتك. تفضل. يا زلمة شو بتسوي انت؟ شو بتسوي؟ خلصت بدنا نصلح السيارة، خلص. امسك البلطو يا زلمة، ارفعه ليجي عليه زين، خليك ماسكه. طيب طيب طيب. انا بدي اسميك رفيع البلطوهات من يوم. إيه؟ موتور في بحة. One نقرة، نقرة، انقر نقرة. Please one touch only. يا زلمة no touch، نقر، لحس لحس. نقر نقر، one نقرة. Touch little bit kerosene، kerosene. كمان نقرة. شو الكيروسين؟ بنزين. بنزين كيروسين في الانجليزي يا حمار انت يا زلمة. ولا oil، one oil. خفيف خفيف خفيف. Little little. هاد السيارة بيعبوها بنزين ولا بفللوها ولا 5 ليرات 5 ليرات كل أسبوع؟ شو يا زلمة هاي سيارة رئيس، شو 5 ليرات 5 ليرات بتعني؟ وبلاش يكون في كش في الفلتر البنزين، في كش؟ في شيء معلم. كش يا زلمة، هي مزرعة. لا إله إلا الله، أنا متأكد، أنا متأكد فيها كتاوت السيارة؟ يا زلمة أنت ما فيش عندك غير الكتاوت، مشان الله ركز بالسيارة. يا زلمة برابيري نزلت، excuse me man، كتاوت السيارة، كتاوت، كتاوتو، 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 كتاوتو. خلص خلص، دير وجهك، دير وجهك. Please زلمة خلص. Go go. دير وجهك، لا امسح وجهك اكيد. كوري هذا. هذا كوري؟ يا زلمة هذا من عناته بتخوت. قال كوري، هاي شواربي اذا كوري. مع كل الشطافة، شو خص الشطافة يا زلمة؟ بدي اطلع لهذا. اسمع، أنا متأكد يا عمي إنه الكتاوت. إيه؟ هذا الكلب اللي أكل جوز عمته؟ يا زلمة مشان الله، الرئيس الكوري 5 دقايق بكون هون، مشان الله. على هاي يا زلمة. طيب يا زلمة، أنا متأكد إنه الكتاوت. هيو، ها، هيو. حلو، الموتور كان مبحوح، هيو انخرس من مرة. شو هذا اللي جاي؟ شو هذا الكلب اللي جاي؟ هذا الكلب هذا. أنا الكلب مشان خلك اطلعني، اطلعني أبو جعفر، عطى قندرة، اطلعني ولا وينه؟ أراك وينه؟